السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في حلقة أخرى من إصنع مستقبلك. من بعد الحلقة لاحظت مؤخرا اللي هضرت فيها على العقلية ديال الإنسان وهي ممكن تنجح مشروع أو لا تفشلو، وأن كلشي كيعندنا في الدماغ. اليوم غادي نعطيكم القصة ديالي كيفاش من حرفة بسيطة قدرت نحقق بها مداخل كبيرة، يعني كنت كنوصل 2000 درهم وأكثر في النهار الواحد. ونبين لكم أنه السبب الرئيسي ماشي في الحرف، ماشي في الظروف، دائما فينا حنايا اللي نقدروا نطلعوا على المشروع او لا غادي نهبطوا. فكنصح اي واحد ما شافش الحلقه اللي فاتت ضروري يتفرج فيها ويشوفها ويفهمها مزيان ويقيد هذوك المعلومات الاساسيه باش يغير العقليه ديالو باش يقدر ينطلق في اي مشروع وممكن ينجح فيه. فكبروا الشاشه ديال الهاتف ونبداو على بركه الله. المئات ديال الرسائل او ربما الالاف ديال الرسائل اللي تيوصلوني، كاين منهم اللي كيسولوني على شنو المشروع اللي ممكن ندير. كيقولوا لي بغيت ندير واحد المشروع معين كنقدر نفيدهم، لكن فاش تيقول لي اقترح عليا شي مشروع، كاين انه كيعطيني التيليكوموند باش نتحكم ليه في الحياه ديالو. ما يمكن حتى شي واحد نقترح عليه شي مشروع معين. جميع المشاريع مربحه وجميع المشاريع فاشله على حسب الشخص اللي متحكم في هذاك المشروع. لهذا دائما كنصح دير المشروع اللي كتبغي، دير الحاجه اللي كتبغي، دير الحاجه اللي انت كتشوف راسك فيها ومرتاح فيها. علاش؟ لانه تابعينك تحديات كثار. الا درتي واحد الحاجه اللي انت ما حاملهاش، غير كيقولوا لك الناس راه فيها الفلوس فيها ما يد، اين فوا كتبداها كيجيك التحدي الاول الثاني صافي كتوقف وكتنسحب. اما الا كنتي كدير شي حاجه بشغف وكنتي كتبغيها، ضروري كتصبر وكتلقى الحلول وكتوصل لداك الشيء اللي بغيتي. لهذا دائما دير داكشي اللي كتبغي. فالقصه ديالي اللي غادي نعاود لكم، انني درت واحد الحرفه اللي كانت كتعجبني من بعد ما ساليت القرايه. انا عزيز عليا الحرف ديال البانز ديال الدوزان ديال هادشي كامل، عزيز عليا الالكتريسيتي، عزيز عليا نصاوب. فدوزت فورماسيون في الدوله وخديت تكنيسيان ديال الكليماتيزاسيون ديال هادشي ديال التبريد تقريبا في 2010، وبديت كنتعلم وكنستاجي عند الناس. هذه نصيحه ننصحكم دائما، بقى تسول على اي حاجه بغيتي ديرها، ما تمشيش وعينيك مغمضين، سول باش تاخذ افكار كثيره وكيتوسع عليك الافاق ديال داك الدومين باش تعرف انت اشنو تختار فيه. لانني انا في الاول بغيت الالكتريسيتي يعني الكهرباء، فاش بديت كنسول ناس اخرين هما اللي نصحوني، قالوا لي بما انك بغيتي دير الكتريسيتي كاينه واحد البرونش اخرى اللي فيها اضافات اخرين وغادي تخرج بواحد الدبلوم اللي زوين، غتقرا الالكتريسيتي وتقرا على حرفه اخرى اللي هي الكليماتيزاسيون لانها كتحتاج الالكتريسيتي. وانا نستافد من هذه المعلومه هذه ودرت هذا الميدان هذا، خصوصا اني كنت ساكن في مراكش، مدينه معروفه في الصاد وتيحتاجوا لهذا الدومين هذا. مشيت وقريت هذاك الميدان. من بعد ما سالت الدبلوم خصني نستاجي باش نطور المهارات ديالي. عندي جوج ديال الاقتراحات، يا اما نمشي نخدم في الشركات يا اما نمشي نخدم في المحلات اولا في الحوان. فمشيت سولت شنو هو الفرق بيناتهم، لقيت انه الشركات ما كدير والو، كيعطيك واحد الصالير وكتركبوا لي كليماتيزور اللي كيتبعوا ديال الشركات، فما غادي تستافد والو مهنيا الا القليل، لكن عندك واحد الصالير وكتبان انك خدام في شركه. الاقتراح الثاني كان عندي هو نخدم في المحلات في الحوانت اللي كيصاوبوا هادشي ديال الكليماتيزاسيون ديال ماكينه الصابون ديال الثلج. دونك انا فكرت انني مشيت في الاقتراح الاول غادي نتعلم فقط لا كليم وما غاديش ناخذ الحرفه من العمق ديالها. اما الا مشيت للمحل غادي نشوف المشاكل، غادي نجلس مع المعلم، غادي نشوف كيفاش كيريباري هذاك الشيء كامل، غادي تكون عندي الحريه اكثر، غادي نستافد اكثر. وقررت انني ناخذ هذه الطريق هذه. تعلمت حوايج كثيره في هذا الميدان ديال الاواني المنزليه الكهربائيه، الالكتروميناجر كامل تقريبا كنا كنصاوبوه. فهذاك الدبلوم ديال الدوله بوحدو ما كانش كافي، انما فاش دخلت للتيرا تعلمت حوايج بزاف وكنت كناخذ 100 درهم في السيمانه. بالنسبه لي هذيك 100 درهم ما كانت كتعني ليا والو، ما كنتش محتاجها، فقط فاش كناخذها غير الا بغيتي تمشي للحمام او الا خصك شي حاجه بسيطه. لكن كان التركيز ديالي كامل هو كيفاش نتعلم وكيفاش نطور راسي في هذاك الدومين. فمع الوقت خديت الحرفه وتعلمت وخديت داكشي اللي بغيت، خرجت لميدان العمل اللي انا بغيت نخدم لراسي. فاول حاجه درت الكارت فيزيت ديالي وفكرت ندير شي سيرفيس اللي ما كاينش. ففاش كنشوف الناس كتبغي تصاوب ماكينه الصابون مثلا، كنت كنعقل ان المعلم تيقول لها جيبيها لي للمحل باش نقدر نصاوبها لك. وكما كتعرفوا ان ماكينه الصابون خصوصا الاوتوماتيك تيكونوا ثقال وكاينين الدروج كاينين عمارات، فصعيب الانسان باش يهزها ويديها حتى للمحل وتصاوب عاد ترجع وكتخلص الترونسبور، يعني كاين واحد التعب كبير. قلت هذه اول ميزه غادي نستغلها، انني غادي نخدم ادوميسيل، يعني غادي نخدم لك في الدار عندك باش تنام هذوك المصاريف كامله
وتكون حاضر كيفاش تصاوبات الماكينه ديالك. فبديت كندور وكنفرق لي كارت فيزيت ديالي، ونبداو الناس كيعرفوني بشويه بشويه بشويه. دائما كيجوني اتصالات من هنا ومن هنا ومن هنا، وليت خدام هاز راسي براسي. لكن دائما كنحاول نطور هذا الميدان هذا. على العموم باش ما نطولش هذه القصه هذه وباش ما يكونش الفيديو طويل، فاش وصلت 2015 قلت ضروري خصني نزيد المداخل ديالي. من بعد ما وليت شاد بزاف ديال الرياضات ولونتروتيان ديالهم في مراكش، قلت ولا بدا ما غادي نزيد نطور راسي. انا كنريباري وكنانستالي لي كليم بالنسبه للديور. فكيفاش ممكن نزيد المداخل؟ فكرت باش نتاجر في لي كليماتيزور، بما انني كنفهم فيهم نقدر نطيح عليهم باقل ثمن، وانا اللي غادي نبيعهم باش يوليو عندي جوج ديال الحوايج. غادي نبيع لا كليم نربح فيه والانستالاسيون كذلك، وهكا غادي يزيد المداخل ديالي. فعلا بديت، لانه الانترنت كتسهل لك اي حاجه. فعلا بديت كنجمع بلي كليماتيزور اللي تيكونوا ديجا مستعملين. شحال من واحد كيتصل بيا تيبغي يرحل، اولا كيبغي يبدا بواحد الكاباسيتي كبيره اكثر او لا اقل. في الاغلبيه كيبغيو يبيعوا ما كيعرفوش فين كيبيعوه. انا كناخذهم من عندهم بواحد الثمن جد مناسب. ومن بعد وليت كندخل الانترنت وكنقلب عليهم في افيتو في الفيسبوك. بزاف ديال لي كليم كنلقاهم، كنلقى دار بغات تباع ودوك لي كليم بغاو يبيعوهم، فكنشدهم بواحد الثمن اللي بين 800 درهم 1000 درهم 1200 درهم على حسب النوع والجوده ديال لا كليم. كناخذو وكنعاودو في الدار وكنردو واحد اخر، بمعنى كنمسحو مزيان، كنشوف الغاز اللي خاصو، كنشوف النحاس اللي خاصو، حتى كيولي شبه جديد. والضمان بالنسبه للناس هو انايا، لانه فاش كنبيعو تنقول لهم انني انا نركبو وكنعطيكم غارانتي ديال عام، انه الا فيه شي مشكل انا اللي غادي نجي نصاوبو، لانني انا كنتقن هذه الحرفه وكنعرف الخبايا ديالها. ما غاديش يجيني شي حاجه اللي صعيبه، وكنعرف الكليماتيزور انه كيصبر وما غاديش نطيح في شي مشكل فيه. وكنت كنجمع لي كليم، كنشد 10 4 5 فين ما لقيتهم كنجمعهم حتى كتولي عندي 30 40 50 كليماتيزور. تيوصل الصيف كنولي كندير لانستالاسيون وكذلك كنبيع لي كليم. الصيف الناس كيحتاجوا لا كليم، خصوصا كان رمضان كيجي في الصيف، فالناس ما كانوش كيصبروا، كانوا كيتسلفوا باش ياخذوا لا كليم باش يقدروا يدوزوا النهار مزيان. لانه كتعرفوا الصهد في مراكش كيفوت 48 درجه، كيوصل حتى 53، فصعيب خصوصا بالصيام انك تقدر تسكن اولا تدوز ايام في هذوك الظروف. فبهذه الطريقه كنت كنربح على جوج ديال الجوايه. كنت كنربح في الانستالاسيون بين 300 حتى ل 600 درهم ديال الربح ديال التركاب ديال لي كليم. كذلك في البيع كتكون واحد لا مارج ديال 1000 1500 درهم ديال الربح في الكليماتيزور الواحد. يعني فاش كنجمع الربح ديال الخدمه والربح ديال البيع كتكون واحد 2000 درهم او لا اكثر او لا اقل 1500 درهم. وكاين شي ايام اللي كنبيع جوج حتى ثلاثه في النهار، يعني اكثر من 2000 درهم اللي ممكن تدخل في اليوم الواحد. عاد زيد لي كليماتيزور موبيل، هادو كنت كنبيعهم بلا ما نركبهم، كانوا ساهلين. كذلك الناس اللي في الادارات اولا اللي يلاه رحلوا عندهم غير واحد 10 ايام اولا واحد الشهر، اولا اللي بغاو يجيو الضياف وبغا غير واحد الكليماتيزور مؤقت، كاين لي كليماتيزور موبيل كذلك كيلقاوهم عندي بثمن مناسب. لانه هادشي في الجديد كتلقاه 4000 درهم الفوق. فاش كيشوفوا عندي كليماتيزور مستعمل ب 2500 درهم وبواحد لا غارونتي وتيبان نقي وجديد وتعرفوا مولاه، تيقولوا من الاحسن لي ناخذو وكنوفر واحد 2000 و 2500 درهم من الشراء الى شريته جديد، فكتكون مربحه بالنسبه للطرفين. لهذا فاش قلت لكم انني كنصور 2000 درهم في النهار. كاين الايام اللي كنصور اكثر وكاين الايام اللي كنصور اقل منها، غير درت واحد التقدير انه من مهنه صغيره ممكن توصل بها لشي حوايج كبار. فالانسان الذكي هو اللي كيستغل شي مشكل كاين كيعيشوه الناس والمحيط ديالو ويلقى لهم الحل بطريقه بسيطه اللي يستافدوا هما الاولين، عاد هو كيستافد. اما الا فكرتي العكس باش كتشوف شي حاجه باش تستافد انت وما يستافدوش الناس الاخرين، المشروع ديالك ما عمره غادي ينجح. فكي غادي يطرح عليا السؤال انه كتدخل هاد المبالغ في الصيف، والصيف معروف انه فقط واحد 3 شهور هي اللي كتكون، فالباقي يعني في البرد وفي الخريف اشنو كنتي كدير؟ فالجواب هو انه هذا الميدان هذا كبير. انايا كنت كنخدم في الصيف على لي كليم بزاف، في الايام الاخرى كنت كنخدم على لي ماشين لافي، الماكين ديال الصابون وكذلك الثلاجات. خصوصا انك انت كتفهم هذا الميدان كتاخذ الحاجه مستعمله فيها شي مشكل، يعني خسرات ليها شي بياسه بالضبط، نتايا كتاخذها بواحد الثمن طايح وكتعاود تريباريها انت وكتقدها مزيان باش ما تحاشمكش مع الناس، وكتعاود تبيعها وكتاخذ 500 درهم اقل حاجه ديال الربح. لانك فاش كتاخذ ماكينه مستعمله ب 800 درهم اولا ب 900 درهم وكتموضي فيها بواحد 100 درهم كتقام لك ب 1000 درهم، اقل حاجه كنت كنبيعهم ب 1800 درهم 1900 درهم. لكن كنحاول نصاوبها تكون مقاده وكنعطيهم واحد السيرفيس اخر انه الا وقع لها شي مشكل من هنا
3 شهور على حسابي. الناس كيبغيو الامان، كيبغيو يرتاحوا مستقبلا، كيخافوا لا تكون انت شمتيهم. فدرس هاد النقط هادو وركز عليها وخدم عليها باش كيتيسر لك المشروع ديالك. وما كانش هادشي كيطلب لي شي مجهود كبير. انا فاش كنصاوب هادوك لي ماشين كنخليهم عندنا في الدار فقط في واحد البيت، كناخذ التليفون ديالي كنصورهم من جميع النواحي، كنحاول نعطي تعريف في الانترنت. كنت كندخل لافيتو بزاف داك الوقيته، كان هو الوحيد اللي كان خدام، كنكتب المعلومات على هذاك البرودوي وكنحط التليفون ديالي وكتنتهي العمليه. كنمشي كنخدم حوايج اخرين حتى كيجيني التليفون اولا في الواتساب: عافاك انا شفت هذيك لانونس، شحال دايره، واش فيها، شنو المشكل ديالها، وكنجاوب على كاع جميع الاسئله وكنحاول نلقى لهم المشاكل اللي تيطيحوا فيها. مثلا كانت الثلاجه او لا ماكينه الصابون كتكون كبيره خاصها ترونسبور، كنت انا كنوفر لهم هذه المساله. كانت عندي طوموبيل كبيره، كنت كنقول لهم انك الا خديتها من عندي غادي نجيبها لك حتى للدار على حسابي، ونقدر انا نركبها لك لانها سهله، فقط غير داك الفليكسيبل اللي كتركبو كتطلق الماء وكدير لها البريس ديالها وكتكون خدامه. فهكا كتبسط عليه الامور بزاف وكتسهل عليه العمليه وكيرتاح اكثر، لانه جا حتى لعندك للدار وشافها، يعني كيعرف الدار ديالك. هذا مصدر ديال الثقه. المساله الثانيه انك تتهضر معاه وانت فاهم. دونك بما انك فاهم يعني عارفه شنو غادي تعطيني، ماشي غير بياع وشراي ما عارفش واش داكشي خدام ولا لا. دونك ما غاديش تعطيني شي حاجه اللي غادي تحاشمني انا وياك، خصوصا انني وليت كنعرفك فين كتسكن. والحاجه الثالثه هو داك السيرفيس اللي تنقدم ليه، انني كنجيبها ليه حتى للدار وكنانستاليها ليه عاد كيخلصني فيها. فحليت ليه مشكل وبسطت ليه الامور، كتسهل عليه. وهادشي مقيم عليه بمجهود صغير بزاف، لان الطوموبيل عندك ما كامله حتى 30 درهم اولا 20 درهم ديال المازوت، وكتحقق ليه واحد الحاجه اللي زوينه، وبسببها كيزيد يزعم وكياخذ من عندك هذاك المنتوج. فتجارب كثيره دوزتها في الحياه. ما بغيتش نطول هذا الفيديو بزاف. الا كنتم مهتمين نعاود لكم هاد القصص اللي كنت كندير انا شخصيا، خليهم لي في لي كومونتير، وكل مره غادي نعاود لكم على مشروع من المشاريع اللي كنت كنخدم وولات عندي واحد الخبره كبيره في ارض الواقع. فاي واحد فيكم بغى يدير مشروع، يدير الحاجه اللي كيفهم فيها. اش تنقول لكم ديروا الحاجه اللي كتفهموا فيها. لو كان ما كنتش انايا كنفهم في هذا الميدان ما كنتش غادي نوصل لهذوك النجاحات اللي حققتهم من واحد الحرفه بسيطه، مع العلم ان هذيك الحرفه كلشي كيتشكى منها. شنو تيقولوا لك؟ تيقولوا لك واحد الحرفه غير ديال الصيف فقط وما بقى ما يدار. الشركات ولاو تيانستاليو راسهم وكيعطيو لا غارونتي، ما بقاتش الخدمه. هادشي كله كنت كنسد ودنيا وكنت كنركز على الخدمه ديالي وكنت كنخدم مع الناس، واكتشفت ان الثقافه ديال الشراء ديال الحاجه المستعمله كاينه. كنت كنخدم مع فرنسيين بزاف، مع نكازا بزاف، صبليونيين ما عندهمش اشكال، فقط غير يعرفوا انك غادي تعطيهم واحد السيرفيس لي زوين وكيلمسوا فيك الثقه، كتولي خدام معاهم مزيان وكيجيبوا لك دي مارشي اخرين باش تخدمهم نتايا. فهادشي اللي عاودت لكم كله عنده علاقه بالمهارات الشخصيه اكثر من المهارات المهنيه. المهارات المهنيه انك كتعرف تصاوب واحد الحاجه، لكن المهارات الشخصيه هما هادو: كيفاش تسوق، كيفاش تزيد اضافات اخرين، كيفاش الناس تخليهم يرتاحوا، كيفاش تحل المشاكل ديالهم. وهذا غير مثال، يمكن لك تطبقوا على اي دومين كتفهموا فيه. دومينات اللي يكونوا بساط ما يطيحوا لكش على البال، ولكن ممكن تدخل فيهم ارباح اللي تما ما يطيحوا لكش على البال. مثلا الكارديان اللي كيحرس الطوموبيلات. الا كنتي كارديان كتبان شي حاجه اللي بسيطه، كيعطيوك 2 دراهم فقط وانت كتكون كاري هذيك البلاصه، يعني كتخلص واحد المبلغ شهريا او لا من العام للعام. فاللي ذكي كيفاش ممكن هذيك 2 دراهم يطورها وتولي اكثر. باقي كنعقل واحد النهار كنت حطيت الطوموبيل في واحد البلاصه، خرجت لقيت واحد الغرض، فجيت لقيت الطوموبيل ديالي كلها بالكارطون من القدام، وانا ما كنتش عارف واش ديك البلاصه فيها اصلا كارديان. انا غير وقفت جيت لقيت الطوموبيل يعني مغطيه على قبل الشمس. انا عجبني الحال بزاف، لاني كنت دخلت وكانت ضاربه فيها الشمس غادي نلقى الداخل سخون وما غاديش نرتاح. فركبت في الطوموبيل وكنتفاجئ ان الكارديان لقيت مرا هي اللي شادت هذيك البلاصه وحيدات هذاك الكارطون وطلبت مني السماحه، قالت اسمح لي انا غديت لك الطوموبيل واخا ما استشرتش معاك. فتخيلوا كيفاش واحد الانسان ما كتعرفوش كيفاش حافظ لك على واحد الامانه ديالك وعطاها قيمه. هنا الهدف ديالها كامل انني نعطيها هذيك 2 دراهم، ولكن الطبيعه ديالك انه ما يمكنش انسان دار معاك بحال هذا السيرفيس هذا ما تعطيش 5 أو 10 دراهم، لانه تيبين لك على الاهتمام والاحترام ديالك وديال الطوموبيل ديالك. يعني الانسان يعني كارديان يعرف يتعامل غير بهذه الطريقه راه غادي يدخل مبالغ. مثلا كاينه الشمس غادي يغطي لك الزاج باش ما يوقع ليه والو. جمع غير الكراطن اللي كيكونوا مليوحين قطعوهم هكا يكونوا مستطيلين، اي طوموبيل وقفات غطيها. شفتي شي طوموبيل موسخه دائما واحد السطل واحد الشيفون مسحها، ما تستاشرش معاه، ما تاخذ من عنده والو، فقط الا عطيك 2 دراهم. شتي ولا يعطيك 2 دراهم وغسلتي ليه الطوموبيل ما ضعتي والو. انت كتكسب الثقه ديال الناس وكتعطيهم واحد القيمه وكتبين لهم انك انت تستحق هذا الشيء كامل،
الا اليوم ما عطاكش وغدا ما عطاكش، واحد النهار غادي يعطيك. دائما الخدمات اللي كنقدموا للناس هي اللي كتخليهم يتيقوا ويعطيو ويخلصوا. كذلك في الستاسيونات اللي كيبغيو الناس يديروا المازوت اولا ليسانس، دوك الناس اللي خدامين تما خدامين بواحد الشهريه قليله، الاغلبيه كتلقاهم كيشكيو، وكاين اللي ذكي منها كيخرج مبالغ اخرى. لكن انت كتهتم وكتمسح الانسان السياره ديالو، يعني الاغلبيه تيكونوا مسافرين، واللي بغى يمشي ينفخ الروايط كتمشي انت اللي كتنفخ ليه هذوك الروايط، كتقول ليه غير خليك في بلاصتك وكتقدم ليه هذه الخدمات، اكيد كيعطيك واحد 5 ولا 10 دراهم ولا 3 دراهم، اي صرف عنده كيعطيه لك. ضربوا في العدد الكبير اللي تيكونوا في النهار وشوف شحال ديال المداخيل غادي يكونوا كيتزادوا، وواحد اخر باقي كيشكي على الوضعيه ديالو. وباش ما نزيدش نطول الفيديو اكثر، اخر مثال اللي هو الكارسون السرباي ديال القهوه. السربايه اللي ذكي كيعرف يخرج فلوس كثيره، واللي ما ذكيش ما تيقدرش يخرج الفلوس كثيره، لانه الا عوتيه على الصالير اللي كيتعطاك راه ما غادي يزيدك والو. اللي ذكيين كيقدروا يطلعوا في النهار مبالغ اللي ما طاحلكش في البال. باقي كنعقل انه كانت وقعت ليا مع واحد السرباي. انا من طبيعي ما تنجلسش في القهوه بزاف، لكن جيت لديك القهوه كان عندي واحد اللقاء مع واحد السيد وجلست وكنت طلبت اتاي باللويزه، فدرت واحد 5 دقائق وجا وحط السيد اللي كان معايا، حط ليه الطلب ديالو، قال ليه ها النوار ديالك. وفاش بغى يحط ليا اتاي انايا قال واحد الكلمه اللي هي ها هو اتاي بالشيبه ديالك. انا طلبت اتاي باللويزه ويقول لي ها هو اتاي بالشيبه ديالك باش ياتيري لاتونسيون ديالي، وقلت ليه لا راني طلبت لك اللويزه، ويقول لي اسمح لي راه اتينيت باللويزه هذا. يعني حاول بغى يضحك معايا، حاول بغى يجرني لعندو. علاش؟ لانني شافني جديد في القهوه، فباش يكسبني سواء في هذيك الكونسوماسيون او لا مره اخرى. حاول يطبق واحد الحاجه اللي كتسمى في علم الاجتماع كسر الجليد، يعني داك الجليد اللي بينه وبينه حيت ما كنعرفوش، حاول يهرسو باش تولي بينه وبينه علاقه. وقال لي غير كنضحك معاك، اما راه اللويزه اللي طلبتي ليها هي اللي غادي نوجد ليه. يعني خلى واحد التواصل بيني وبينه. فاكيد فاش كيتعامل معاك بحال هذه الطريقه ضروري كتخلي ليه داك الصرف اللي كيبقى، اولا كتعطيه شي حاجه. المهم كتحاول انت تكسب الناس، ماشي كلشي غادي يعطيك، لكن الا كبرتي المساحه ديال 100 واحد اكيد واحد 50 واحد اولا 60 واحد غادي يعطيوك منهم. المهم عندك انت هو الاستمرار دائما وما تحبطش، راه اللي تيخدم كيجيوه النتائج. وهادو كلهم امثله وادله على انه 10% كتكون مهارات مهنيه اولا حرفيه ديال انك كتسربي مثلا القهوه اولا كدير المازوت، ولكن 90% مهارات شخصيه، هي كيفاش كتعامل مع الناس وكيفاش كتكون عندك واحد الشخصيه اللي تقدر تجلب الناس وتخليهم يتعاملوا معك بواحد الطريقه زوينه اللي كيرتاحوا ليك وكيتهلاو فيك اكثر. نتمنى هاد التجارب وهاد الحلقه تفيدكم. اي واحد عنده حرفه ولا عنده شي سيرفيس كيخدمو، اي سؤال اي اقتراح خلوه لي كذلك في لي كومونتير. نتلاقاو في الحلقه اخرى ان شاء الله، في امان الله.